السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الخميس 8 أبريل 2021. هذه عاصفة حفر الباطن. موجود غبار مع السحب. سبحان الله يا اللون، شوف سبحان من سبح الرعد بحمده. هذه أجواء حفر الباطن، وهذه موجة الغبار شرقت. هذا جونا اليوم يا ولد. شوفوا العجة أو العاصفة الإخبارية. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها. اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا. هذا الآن الساعة 6:10 المغرب. هذه الأجواء الآن في حفر الباطن.